سألت اكياس اللب اللي احنا بناكل فيها اللب دي وناخدها ونقوم عاملين الكيس كده ونرميها بعد ما نخلص اللب بتتصنع ازاي. تعالي النهارده اقول لك اكياس اللب بتتصنع ازاي وبتخش على كام مرحله عشان في الاخر تطلع كيس لب زي ده يحطوا فيه اللب، وبعد كده كمان لسه بيتطبق كده. وتعالوا بقى نشوف بنخش على كام مرحله. يا ترى عمرك سألت نفسك اكياس اللب دي بتتصنع ازاي؟ الكيس اللي احنا بناكل منه اللب ونقوم عاملينه كده بايدينا وراميينه، يا ترى بيتصنع ازاي وبيخش على كام مرحله وكام وقت بياخد؟ يلا بينا اعرفكم النهارده على ازاي اكياس اللب بتتصنع. طبعا ده كده اي نوع مقله، تمام. دي المقله دي بتروح راس صدر دي، وده الشغل ازاي بيوصل لكده، وبعد كده يتطبق كده ماشي. يتطبق الاكياس تتطبق كده، وبعد كده تتربط برباط كبير كده. وتعالوا اوريكم بقى بنبداها ازاي. اول حاجه هنا بنجيب ورقه زي دي، ورقه عاديه خالص اهي، نحطها كده على ظهرها، وهنا حته خشبه تبع مقاس الورقه، ونعمل كده. استنى اثبت التليفون. حاجه خالص خالص اللي هي ورقه زي كده عاديه مطبوع عليها اسم المقله اللي هتروح لها بقى اي نوع اسم مقله. وبعد كده بنحط الورقه دي هنا كده، تمام. بعد كده بنجيب نشا. نشا دي يعني ايه؟ يعني دقيق وشبه، دقيق وشبه. تعملي كده تفردي على الورق كده، تمام. بنحط حاجه اسمها نشا. نشا دي يعني ايه؟ دقيق وشبه، دقيق وشبه وملح، دقيق وشبه وملح. وبعد كده بنفرد الورق كده ونحط عليه النشا، وبعد كده نلفه كده، وبعد كده نجيب خشبه المقاس ده ونلف كده، ونوقف الخشبه كده ونعملها سمبوكسه كده. وبعد كده المرحله الثانيه، استنوا بس اوسع مكان، تعملي كده بقى كيس لب كده تحطي فيه اللب عفوا كده بقى كيس اللب. كده بقى كانت صناعه كيس اللب. ولو عايزين اسفه، لو عايزين الجزء الثاني ازاي بنغلفه وازاي بنربطه علشان يروح المقله على طول، اكتبوا لي في الكومنتات.